اخ، حميدة الحمد وين؟ لله على سلامتك يا بطل، اطمن وارتاح، حميدو بخير. ابويا وين؟ ليش عايفني وحدي؟ ما تجاوبون؟ اخ، ليش لابسين اسود؟ اي والله عم جبل، مرت الايام بسرعة. الله يرحمك استاذي. اقول لك جبل، ايش راح تسوي يا عادل؟ هسه انا اعبر له واحكي وياه. ايه، احكي وياه، بلكت الله يقصد لنا اياها. اقول لك وحميدو صار سنة ما بين. خابرته، هسه راح يجي بالطريق. اذا اجى قول له راح العادل، خليه ينتظرني هنا. ابني جبل، رغم الخلافات اللي صارت بيني وبين ابوك، بس ابوك يبقى اخويا وصديقي، وموضوع الفلوس لا تشيل له حبيبي. عادل، احنا متفقين قسط لك الفلوس على 150 150، بس انا ما راح اسوي هيك، راح اجمع الكيان كلهن واعطيك اياهن، بس اعطيني مهلة اوقف على رجلي. الف رحمه على روح على ابوك بهاليوم. لا توقف على رجلك ولا شيء، محالة لموهوب مني لابوك. لا لا لا، رحم الله والديك وما تقصر، بس فلوسك تجيك بأقرب فرصة، احنا ما ناخذ صدقة من احد. مع السلامة. عمو السلام عليكم، وين جبل؟ هلا حبيبي عمو، طالع، قول ايش محتاج؟ لا عمو، انا عندي شغله انا وياه، بغير وقت ارجع له. السلام عليكم. لك حميدو، حميدو. بالكذب اسأل، قول هذا اخوي حميدو. لك حميدو، لك وين هالغيبه هاي؟ لك اشتاقينا لك، هسه نورت المنطقة. لك حكيم، فدوى لوجهك، النور نورك هذا. حميدو، انت وياي علي؟ لك انت اخويا جبل، شلون مو وياك؟ تدري هذا اليوم قد كنت منتظرة حميدو؟ سنة كاملة. يلا وانت تأكدي، امشي عندنا مهمة سريعة. السلام عليكم، شلونك حمندوش؟ اهلا استاذ جبل. حمندوش، انت تدري بابويا ما لذي على احد وغدروه، وانا اريد منك خدمة بسيطة، بس الزم طرف الخير والباقي علي. الله يرحمه لابوك، يموت امور امور. بشنو خدمك استاذ جبل؟ لك بس فهمني، حميدو اجى واثنيناتهم راحوا سويه؟ انت هم صار استيعابك بطيء، دا اقول لك اجى حميدو للمحل واثنيناتهم راحوا سويه. اخي انت ليش متردد؟ احنا رايدين بس اسمك وتقبض المالات. يا متردد، بس هي توريطه غير غسالة عيني عينك. طه، هذا المحل ماله، راقبوا لحد ما يطلع. انا حابر على جبل وحميدو، خليهم يسبقونا للنادي. شباب سبقونا للنادي، ننتظر يعزل وننفذ. تمام حمندوش، هسه راح اخذ الولد واسبقك للقاعة. حكيم، كفاح، يلا امشوا ويانا. يلا شباب، جاهز. اصعد مني. بس فهمني شو سواني؟ انزل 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 انزل. بس فهمني شو مسوي؟ اصعد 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 اصعد، بس فوق شو مسوي؟ اصعد اصعد. طب طب. هاي انتو وراها مو؟ طلع من نجي يا بهلا عمي، وين الغيبة هاي؟ اشتاقينا لك. ادري ما راح اخلص منكم، كل ما تتفرقون ترجعون تتجمعون. تعال اقعد، تعال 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 اقعد هنا، اقعد. ما يكون اسمي ياسين ابن عبد الله اذا انسان هاي سالفتكم. اصعد ما تحكي. راح اسالك سؤال وتجاوبني بكل صراحة، ابوك له علاقة بمقتل ابويا؟ انتوا كل شغله وشامريها براس ابويا، ايش عليه هو؟ ايه ليش لا؟ هاي بدايتها. حمندوش، طه، هذا حصتكم. لك مو تدلل، حصتنا هذا طه.